الجهوية للجمعيات وهياكل المجتمع المدني. اليوم المندوبية الجهوية للتربية بالكيف احتضنت اجتماع بممثلي الجمعيات وهياكل المجتمع المدني المتواجدين في ولاية الكاف. اليوم حبينا نعملوا انطلاق شهر العناية بالمؤسسات التربوية، سواء ابتدائي أو إعدادي أو ثانوي. ذاك علاش كانت اللمة متاعنا باش جميع الجمعيات تنخرط معنا في البرنامج هذه. الحمد لله كان التفاعل إيجابي بين الجمعيات، فما وعود باش يكون فما تدخلات كبيرة برشا في عدة مؤسسات تربوية. كما نجحنا عام الأول في السنة الدراسية 2024-2025، نطمح أثناء باش تكون تدخلاتنا بمعاضدة الجمعيات تكون تدخلات إيجابية باش نوفروا فرصة للتلميذ باش يكون الفضاء نتاعو فضاء جاذب، فضاء يطيب فيه الدراسة، باش يكون فضاء للتميز، فضاء للنجاح. إن شاء الله بحول الله ننجحوا مع بعضنا وتكون السنة الدراسية 25-26 سنة دراسية ناجحة، وتكون فيها ديما ولاية الكاف من ترتقي بها إلى مستوى يعني النتائج المدرسية تكون نتائج مدرسية متميزة. شكرا لجميع الجمعيات اللي حضرت معنا اليوم، وإن شاء الله يكونوا في حسن التطلعات متاعنا باش تشهد المؤسسات متاعنا التربوية تدخلات كبيرة برشا. نأملوا باش ننجحوا مع بعضنا، وأكيد باش يكون التميز والنجاح حليف المندوبية الجهوية للتربية بالكاف.